أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. اللهم إنا نعوذ بك من الجهل والنسيان
اللهم إنا نعوذ بك من الجهل والنسيان وشرود الأذهان. اللهم إنا نعوذ بك من الجهل والنسيان وشرود الأذهان. اللهم ابطل كل حسد، اللهم ابطل كل عين وحسد، اللهم ابطل كل عين وحسد أصابتنا في علمنا. اللهم ابطل كل سحر وعين وحسد أصابنا في علمنا، أصابنا في علمنا، أصابنا في فهمنا، أصابنا في إدراكنا وحفظنا وقوة حفظنا. اللهم ابطل كل سحر وعين وحسد أصابنا في عقولنا، أصابنا في عقولنا وذاكرتنا. اللهم ابطل ما أصابنا في إدراكنا وحفظنا وسرعة حفظنا وتذكرنا. اللهم ابطل كل حسد وعين وسحر أصابنا في سرعة فهمنا، في سرعة فهمنا وقوة عقولنا، وقوة عقولنا وفقهنا في ديننا، وفقهنا في ديننا وتفوقنا على أقراننا وعلى كثير من غيرنا. اللهم ابطل ما أصابنا في تفوقنا، اللهم ابطل ما أصابنا في تفوقنا وعلاماتنا ودرجاتنا وشهاداتنا. اللهم ابطل كل حسد وسحر وعين أصابنا في كثرة قراءتنا ومطالعتنا وكثرة مذاكرتنا واجتهادنا. اللهم ابطل ما أصابنا في سرعة فهمنا، في سرعة فهمنا وسرعة حفظنا وسرعة جوابنا وسرعة جوابنا. اللهم ابطل عيون الدراسة، اللهم ابطل عيون وحسد الدراسة. اللهم ابطل ما أصابنا في دراستنا من الصغر يا رب العالمين. اللهم اخرج كل عين وحسد من طالب أصابه، اللهم اخرج كل عين وحسد من معلم أصابه. اللهم اخرج كل عين أو حسد من قريب أو جار أو صديق، من قريب أو جار أو صديق، من قريب أو جار أو صديق. اللهم نور عقولنا، اللهم نور عقولنا، اللهم نور عقولنا وبصائرنا. اللهم زد في أفهامنا. اللهم يا مفهم سليمان فهمنا، اللهم يا مفهم سليمان فهمنا. اللهم يا معلم داود علمنا، اللهم يا معلم داود علمنا. اللهم وسع مداركنا، اللهم وسع مداركنا. اللهم اجعل في عقولنا نورا، اللهم اجعل في عقولنا نورا. اللهم زدنا علما وحكما وحلما، اللهم زدنا علما وحكما وحلما ليس بعده كفرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعقلا راجحا، وعقلا راجحا، وعقلا راجحا ورأيا صائبا، ورأيا صائبا. اللهم يسر لنا حفظ كتابك، اللهم يسر لنا حفظ كتابك، اللهم يسر لنا حفظ كتابك. اللهم اخرج كل حسد وعين أصابتنا في حفظنا، أصابتنا في حفظنا وتجويدنا وتجويدنا وترتيلنا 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 وأصواتنا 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 وأصواتنا. اللهم ابطل ما أصابنا في قوة حفظنا، في قوة حفظنا، في قوة حفظنا وثبات حفظنا. اللهم اخرج كل عين وحسد أصابتنا في فصاحتنا، أصابتنا في فصاحتنا، أصابتنا في فصاحتنا وكلامنا وكلامنا وبياننا وبياننا وألسنتنا وألسنتنا ونطقنا. اللهم ابطل ما أصابنا في نطقنا ولهجتنا، اللهم ابطل ما أصابنا في نبرات أصواتنا، اللهم ابطل ما أصابنا في ألفاظنا، اللهم ابطل ما أصابنا في ألفاظنا وخطبنا وخطبنا وإلقائنا ودروسنا. اللهم ابطل ما أصابنا في طريقة إلقائنا وأسلوبنا وأسلوبنا وأسلوبنا. اللهم ابطل ما أصابه في تعليمه، اللهم ابطل ما أصابه في تعليمه وتعلمه، اللهم ابطل ما أصابه في تفوقه على أقرانه، اللهم ابطل ما أصابه في ذكائه وقوة عقله، اللهم ابطل ما أصابه في قوة ذكائه، اللهم ابطل ما أصابه في حسن إدارته، اللهم ابطل ما أصابه في حسن إدارته ومنصبه،
ومنصبه ومكانته. اللهم اطل ما أصابه في رجاحة عقله، في رجاحة عقله، في رجاحة عقله، وإتقانه لمسؤولياته، وإتقانه لمسؤولياته، ودقة تفصيله وشرحه وبيانه. اللهم اخرج كل ما أصابه في شرحه، في طريقة شرحه، وإفهامه لطلابه، وإفهامه لطلابه. اللهم ابطل ما أصابه في حكمه، في حكمه وقضائه. اللهم ابطل ما أصابه في حكمه وحكمته وفصل قضائه. اللهم ابطل ما أصابه في تأويله وتفسيره. اللهم ابطل ما أصابه في تأثيره بكلامه. اللهم ابطل ما أصابه في شخصيته وقوة شخصيته. اللهم ابطل ما أصابه من عين أو حسد أو سحر بتفكيره. اللهم ابطل ما أصابه في تفكيره. اللهم ابطل ما أصابه في استنباطه. اللهم ابطل ما أصابه في خطه وجمال خطه، وجمال خطه، وجمال خطه وكتابته. اللهم ابطل ما أصابه في سرعة كتابته، في سرعة كتابته وتلخيصه وعباراته، وعباراته، وعباراته. اللهم ابطل كل عين وحسد أصابته في ابتكاراته، في ابتكاراته وسبقه غيره بتفكيره. اللهم اخرج كل عين وحسد تؤثر عليه عند القراءة، تؤثر عليه عند القراءة. اللهم ابطل كل عين وسحر وحسد يؤثر عليه عند القراءة، عند القراءة، عند القراءة والحفظ. اللهم ابطل كل عين وحسد تؤثر عليه عند الكلام والإجابة، عند الكلام والإجابة والامتحان. اللهم ابطل ما يصيبه عند الامتحان. اللهم ابطل كل عين وحسد تؤثر عند الامتحان. اللهم ابطل كل عين وحسد تؤثر عند الامتحان، عند الامتحان، عند الامتحان. اللهم اخرج كل عين، اللهم اخرج كل عين متجددة. اللهم ابطل كل عين متكررة. اللهم ابطل كل عين متعجبة. اللهم ابطل كل عين متعجبة. اللهم ابطل كل عين لامة على عقله استقرت، على عقله استقرت، على عقله استقرت. اللهم ابطل ما أصابه، اللهم ابطل ما أصابه في عقله. اللهم ابطل سحر العقول، اللهم ابطل سحر العقول. اللهم ابطل سحر قلب العقول، اللهم ابطل سحر قلب العقول. اللهم ابطل سحر الجنون، اللهم ابطل سحر الجنون. اللهم ابطل سحر الجان والكفار على العقول. اللهم ابطل سحر الجان، اللهم ابطل سحر الجان على العقول. اللهم ابطل سحر تدمير العقول، اللهم ابطل سحر تدمير العقول. اللهم ابطل سحر الحسد، اللهم ابطل أسحار الحسد. اللهم ابطل كل عقدة على العقول، اللهم حل كل عقدة على العقول. اللهم ابطل كل سحر ينسي، اللهم ابطل كل سحر ينسي، اللهم ابطل كل سحر ينسي. اللهم أنزل الشفاء وارفع كل الداء، وارفع كل الداء. اللهم آتنا الحكمة، اللهم آتنا الحكمة وأنطقنا بالحكمة، وأنطقنا بالحكمة. اللهم ذكرنا ما نسينا، اللهم ذكرنا ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا، وعلمنا ما جهلنا. اللهم زدنا علما وحكما وحلما ليس بعده كفرا. اللهم أمتعنا بعقولنا، اللهم أمتعنا بعقولنا ما بقينا وحيينا. اللهم بارك لنا في عقولنا، اللهم بارك لنا في عقولنا، اللهم بارك لنا في عقولنا وذاكرتنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، اللهم اجعل القرآن العظيم نور صدورنا. اللهم اجعل القرآن العظيم جلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم قو عقولنا، اللهم قو عقولنا، اللهم قو ذاكرتنا، اللهم قو ذاكرتنا، اللهم قو ذاكرتنا. ربنا الله الذي في السماء، ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك. أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض. واغفر لنا حوبنا وخطايانا. أنت رب الطيبين، أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على كل وجع فنبرأ.
اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط